بسم الله الرحمن الرحيم رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا شافي الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا هادي الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا رشيد الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا بصير الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا نور الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا هادي الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا رشيد الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا بصير الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا نور الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا هادي الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا رشيد رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا كافي يا نور يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين يا غني يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين يا نور يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين يا غني يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين يا الله يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين يا الله يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين يا الله يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين يا الله يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين
يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا شافي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا هادي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا رشيد. الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا بصير. الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا نور. الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا هادي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا رشيد. الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا بصير. الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا نور. الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا هادي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا رشيد. رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق. رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا كافي. يا نور يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا غني يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين. يا نور يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا غني يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا نافع فانصرنا فإنك
فإنك خير الناصرين. يا الله يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.